ابن البيطار. إننا في نهاية القرن السادس الهجري، وقد ازدهرت الحركة العلمية في كل الدول الإسلامية، وستشهد نهاية هذا القرن مولد عالم فذ شهد له معاصروه ومن جاءوا من بعده بأنه من أعظم العلماء في تاريخ البشرية. عالم سيولد بالأندلس وينشأ بالمغرب ويشتهر في مصر وينهي حياته في الشام، حياة طاف فيها بهذه البلاد وفي كثير غيرها. إنه عالم النباتات العظيم عبد الله بن أحمد الذي عرف بابن البيطار. يا أهل البيت، يا من هنا؟ خيرا، ما الأمر يا سيدتي؟ أنت الطبيب البيطري أحمد؟ نعم، أنا هو. أخبروني أنك واحد من أفضل البيطريين في المدينة، فهل ساعدتني؟ أساعدك بالطبع. ماذا حدث؟ فرسي على وشك أن تلد خلال أسبوع على الأكثر، ولكنها بدأت فجأة في الهزال والضعف. يا إلهي، قد يكون هذا خطرا على الجنين في بطنها، ولهذا لجأت إليك. حسنا حسنا، سآتي معك فورا، أمهليني لحظات. تفضل يا سيدي. إلى أين تذهب يا أحمد؟ فرس مريضة وتحمل جنينا في بطنها. يجب أن تسرع إذن، إنهما حياتان لا حياة واحدة. هل يمكن أن آتي معك يا أبي؟ تعال يا عبد الله، أمر جيد أن تراني وأنا أمارس مهنتي. هيا بنا، لن نتأخر إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ألا تطعمينها؟ على العكس، إنني أعطيها حصتها اليومية من العلف التي تأخذها دائما. وهل يعقل هذا؟ إنك لا تطعمين حيوانا واحدا بل 2، ويجب أن تريحيها من العمل منذ الآن ولمدة أسبوعين بعد الولادة. سأمر عليها بعد أن تلد لأتابع حالة المولود وأصف له الغذاء المناسب. وماذا عن غذائها هي؟ قللي من العلف الذي يملأ بطنها ويشعرها بالشبع دون أن يكون ذا فائدة حقيقية. يمكنك أن تضيفي إلى طعامها نخالة القمح وبعض الذرة والشعير والجزر. هذه المواد مفيدة جدا للخيول عموما وللفرس في فترة الحمل على الأخص. شكرا لك يا سيدي الطبيب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما لي أراك صامتا يا عبد الله؟ فكروا فيما سمعتك تقوله يا أبي. وما الذي قلته ويستحق كل هذا التفكير؟ أليست هذه الخضروات والحبوب التي وصفت للمرأة أن تقدمها غذاء للفرس هي من النباتات؟ بلى. وأيضا سمعتك تقول من قبل إن الحيوانات كالإنسان تمرض وتحتاج إلى العلاج. هذا صحيح. إذن إن كانت النباتات تفيد في جعل صحة الحيوانات أفضل إن تناولت بعض الأنواع منها بعناية، فلا بد أن هذا ما سيحدث مع الإنسان أيضا. عظيم. ومن المؤكد أن بعض تلك النباتات تفيد في الشفاء من بعض الأمراض. هل هذا تصور صحيح أم أنني أبالغ؟ بل أنت مصيب يا عبد الله، وهناك علم يختص بالنباتات وطريقة استخراج الأدوية منها. كم أتمنى أن أعرف المزيد عن النباتات وكيف أستفيد منها. لطالما كنت أتوقع أنك ستصبح شغوفا بالعلم. ظننت أنك ستهتم بالحيوانات والطب البيطري وتصبح بيطريا مثلي، ولكن يبدو أن لديك اهتمامات أخرى. ها هو ابن البيطار هناك. يا ابن البيطار، يا ابن البيطار. إنهم أصدقائي ينادونني لننطلق إلى الغابة المجاورة. ولماذا لا ينادونك باسمك يا عبد الله؟ لأنهم يقدرونني، فوالدي من أمهر الأطباء البيطريين ويشرفني أن ألقب بابن البيطار. كم أتمنى أن تظل متميزا هكذا يا عبد الله. هيا انطلق إلى أصدقائك وانتبه لنفسك حتى لا يصيبك مكروه في الغابة. كان ابن البيطار يحب قضاء الوقت في تلك الغابة متجولا بين النباتات ومراقبا له. ماذا بك يا ابن البيطار؟ ما الأمر؟ نأتي هنا للعب، ولكنك ترافقنا ثم تعود معنا دون أن تشاركنا اللعب. لماذا تلعبون؟ ما هذا السؤال؟ لنستمتع بوقتنا طبعا. أنا أيضا أستمتع بوقتي، ولكن بطريقة أخرى. أي طريقة؟ أراقب الطبيعة، أتابع نمو النباتات، أنشغل بمراقبة الحيوانات وهي تأكل من نبات وتترك آخر. أين المتعة في هذا؟ أنا أجد كل المتعة والسعادة فيما أفعل. هل تعرف أنني بمساعدة والدي عرفت أسماء أغلب أنواع الزهور الموجودة هنا؟ حقا؟ نعم، هذا ورد، وهذا قرنفل، وهذا دفلة، وهذا بنفسج، وهذا ياسمين،
وهذه تسمى شقائق النعمان، وهذا سوسن، وهذا نرجس. يا إلهي، هل عرفت كل هذا؟ وأعرف أيضا أنواع الأشجار ومواسم الثمار، ولكنني رغم هذا أعتبر نفسي لا أعرف الكثير، وأتمنى أن أستزيد من العلم. يبدو أنك تستمتع بهذا الأمر فعلا يا ابن البيطار. هيا بنا، الشمس توشك أن تغرب ويجب ألا نتأخر. هيا. بدأت الرحلة الحقيقية لابن البيطار في العلم عندما تتلمذ على يد العالم أبي العباس بن الرومية صاحب الشهرة العظيمة في علم النبات. ولدي شغوف منذ صغره بالنباتات، وأتمنى أن يكون تلميذا نجيبا من تلاميذك. قليلون هم الذين يفكرون في الاهتمام بالنباتات، فما السر وراء اهتمامك بهذا الفرع من العلم؟ إن عالم النبات يا سيدي عالم واسع ومدهش، كلما عرفت منه أمرا جديدا تكتشف أنك كنت تجهل أكثر مما علمت، كما أنني أعتبره علما مهما. فمن النباتات تستخرج الأدوية، فإن كان الطبيب هو الذي يساعد الناس على البقاء أصحاء، فهو لا يستغني عن عالم نباتات يساعده في اكتشاف الأدوية المناسبة. عظيم، أنت تدرك بالفعل أهمية هذا العلم. حسنا، مرحبا بك يا عبد الله تلميذا جديدا، وأرجو أن تستفيد مما سأعلمه لك. وسندرس علمين لا علما واحدا، علم النباتات وهو ما جئت ترغب في دراسته، وعلم الشريعة وهو أمر لا غنى لأي عالم مسلم عنه. كنت متأكدا أنني اخترت المعلم المناسب، وأتمنى أن أكون قد رزقت أنا أيضا بالتلميذ المناسب. بدأ ابن البيطار دروسه على يد معلمه الجديد أبي العباس بن الرومية، وكما توقع ابن العباس لم يخيب ابن البيطار ظنه. وهذا ما اكتشفته أنا وتلميذي عبد الله الذي يحب أن أناديه بابن البيطار. هذه مجموعة من الأدوية، أخبرهم بعمل كل دواء يا ابن البيطار. هذا الدواء مفيد للعدوى التي تصيب العين، وهذا للأمراض التي تصيب الأذن. كما توصلنا لصناعة عدد من المستحضرات التي تسهل عملية الهضم لمن يعانون من أمراض المعدة. وقد جربنا الأدوية على مجموعة من المرضى وأثبتت فعاليتها والحمد لله. ما شاء الله، إنجازات عظيمة في وقت قصير. أنتما تقومان بتركيب الكثير من المستحضرات الجديدة. تمر فترة قصيرة بين كل اجتماع وآخر فتدهشاننا بالمزيد والمزيد. لا أنكر أن ابن البيطار له فضل كبير في هذه الاكتشافات، ويجب أن أعترف أمامكم أنه وإن كان تلميذي إلا أنه تفوق علي. عفوا يا معلمي، أنا ما زلت وسأظل تلميذا لك، وإن كنت قد توصلت لاكتشافات جديدة، فالسبب بعد توفيق الله عز وجل هو توجيهك ورعايتك المستمرة لي. وهذا أكثر ما أحبه ويعجبني فيك، تواضعك وأخلاقك العالية. ابن البيطار نموذج يجب أن يحتذى به، وأتمنى لو أن كل المهتمين بعلم النباتات بل بأي علم من العلوم يتحلون بمثل صفاته. ولأن طموح ابن البيطار كان كبيرا، فقد قرر ألا يكتفي بما تعلمه في الأندلس. ولذا أريد يا معلمي أن أسافر إلى مختلف دول العالم، أدرس الأعشاب وأجري التجارب وأعرف المزيد من أسرار النباتات. لا تكن متواضعا يا ابن البيطار. لماذا تقول هذا يا سيدي؟ أعترف أن رغبتك في السفر سببها أنك لم تعد تجد جديدا هنا، فقد تفوقت إلى الحد الذي جعلك تعرف كل ما كتب وتمت تجربته في الأندلس منذ ظهر علم النبات والأعشاب بها. لا أنكر هذا يا سيدي، ولكن السبب الأول هو ما تعلمته منك. أنسيت أنك درستني علوم القرآن والحديث إلى جانب علم النبات؟ لم أنسى، وها أنا أراك تتفوق فيما علمتك يا ابن البيطار. منك تعلمت أن العالم ينبغي ألا يفارق ذهنه قول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم، وقل رب زدني علما. بارك الله فيك يا عبد الله.
وزادك من علمه ما ينفعك وما تنفع به الناس. انطلق حيثما تشاء يا ابن البيطار، فمثلك ينبغي أن يجوب العالم بالفعل وينهل من كل موارد المعرفة. بدأ ابن البيطار رحلته التي ستطول، فمن أين سيبدأ وماذا سيفعل؟ برع ابن البيطار في وطنه الأندلس في علم النباتات والأعشاب، ورغم صغر سنه إلا أنه تفوق على كل العلماء هناك، بل وعلى أستاذه شخصيا. ولذا قرر أن يبدأ رحلة طويلة، فسافر إلى المغرب أقرب الدول إلى الأندلس ليتعرف على المزيد من أسرار علم النبات. مرحبا بك يا ابن البيطار بيننا. شكرا لك يا إبراهيم ولاستقبالك الكريم. هذا أقل ما يليق بعالم مثلك. لا تبالغ يا أخي، شهرتك كعالم نباتات قد تسبقك يا ابن البيطار، ويسبقها أيضا تواضعك وحسن أخلاقك. الحمد لله. أتمنى أن أكون على قدر هذا المدح. دعنا لا نضيع الوقت في المجاملات. أريد أن أتعرف إلى ما لم أتمكن من دراسته في الأندلس، فهل ساعدتني؟ يشرفني هذا بالطبع، ولهذا أحضرتك إلى هذا المكان. أترى هذه الشجرة؟ منظرها لفت انتباهي وكنت سأسألك عنها. أليست هذه هي شجرة الأركان؟ تعرفها إذن؟ قرأت عنها فقط وعن خصائصها وفوائدها، ولكن أريد أن تحدثني عنها باستفاضة أكبر وكأني لا أعرف شيئا عنها، ولا تترك معلومة تعرفها إلا وأخبرتني بها. حسنا، لا تنمو شجرة الأركان إلا في المغرب، وقد يصل عمر الشجرة الواحدة إلى 150 عاما، ويستخرج منها زيت له عدة استعمالات، فهو يساعد الأطفال على النمو مثلا، ولذا نضيفه إلى الطعام عندنا. أعرف أيضا أن النساء يستعملنه للزينة والتجميل، هل هذا صحيح؟ ما شاء الله، تعرف الكثير عن هذه الشجرة يا ابن البيطار، رغم أنك لم ترها من قبل. ولكنني قد رأيتها الآن، وليس من رأى كمن سمع يا أخي. أصبت، دعني أكمل لك إذن. كان ابن البيطار يسعى وراء المعرفة، ولذا لم يكتفي بزيارته إلى المغرب، بل انطلق منها إلى الجزائر. وهذه الشجرة تسمى عندنا بالطلح. يسمونها أحيانا بالسمر، هكذا أخبرني معلمي أبو العباس. أخبريني عن خصائص وفوائد هذه الشجرة. لكل جزء في هذه الشجرة فوائده. فساق الشجرة يستعمل يابسا في الطهي والتدفئة في الشتاء، ورائحته زكية وطيبة. أما الأوراق فتأكلها الماعز والإبل، وهي دواء للمعدة، ينزع الورق ويمضغ وهو أخضر ويبلع. وماذا عن الشوك؟ الشوك ينفع الإبل عندما تصاب بالأورام داخل الفم، مما يجعلها لا تأكل ولا تشرب، فحينما تأكل شوك الطلح يساعد ذلك في علاج تلك الأورام وشفاء الإبل. أعرف أيضا أن هذا الشجر يستخرج منه نوع من العلك، ففيما يستخدم؟ يستخدم علك الطلح للسعال أو أمراض الفم. نذيبه في الماء والبعض يضعه في فمه حتى يذوب. في كل يوم أزداد انبهارا بالطبيعة وإيمانا بالله جل وعلا الذي خلق كل هذا التنوع. ومن الجزائر انطلق ابن البيطار إلى تونس. حسنا، دعني أراجع معك. يستعمل زيت نبتة الزعتر في تونس لمعالجة العديد من الأمراض كأوجاع المفاصل ونزيف الأنف والصداع المزمن. صحيح. كما تستعملون زيت نبتة الشيح لمداواة السعال واضطرابات المعدة، بينما يستعمل الإكليل لمعالجة الإغماء ومرض فقدان الذاكرة. وكنت قد أخبرتني باستعمال هذه النبتة المسماة بالعطرشية، وأذكر أنك قلت إنها تستخدم لتزيين الحدائق وتستعمل في الطعام، أليس كذلك؟ بلى، ولكنها مفيدة أيضا لمداواة آلام الحنجرة إن تغرغر المريض بمستحلب أوراقها. وزيتها رائحته زكية وهو مهدئ للأعصاب، ويمكن الاستعانة بأوراقه لصناعة شراب يعالج المعدة. معلومات قيمة، شكرا لك.
على الرحب والسعة أيها العالم. وانتهى الجزء الأول من رحلة البيطار بوصوله إلى مصر، حيث استقر هناك وقد حقق شهرة عظيمة كعالم نباتات يندر أن تجد مثله. مولاي الملك الكامل في انتظارك. مرحبا بعالمنا الكبير ابن البيطار. مرحبا بك يا مولاي الكامل. شرف لبلاط الدولة الأيوبية أن يستقبلك، وهناك شرف آخر نتمنى أن تمنحنا إياه يا ابن البيطار. ما أملك منحه لا أمنعه يا مولاي. ما أجمل ردودك وأعف لسانك يا ابن البيطار. حسنا، نتمنى أن تقيم معنا لفترة في مصر تكمل فيها أبحاثك ودراساتك، وفي الوقت نفسه تشغل منصبا لا نرى غيرك أحق به. أي منصب؟ رئيسا على العشابين والمهتمين بعلم النباتات. ولكن لا بد أن هناك من هو أقدم مني وأدرى بأعشاب مصر ونباتاتها ليشغل هذا المنصب يا مولاي. لولا أنني أخشى عليك من حسد الحاسدين ووشاية الوشاة لعقدت مناظرة بينك وبين كبار المهتمين بعلم النباتات هنا، واستمتعت برؤيتك وأنت تتفوق عليهم. سمعت عنك كثيرا وسألت عنك لأعرف المزيد، وأنا متأكد أنك خير من يشغل هذا المنصب. سيتيح لك منصبك الجديد التعامل مع كل من يعرف أمور الطب ويستهويه علم النبات مثلك، كما أن هذا سيضمن لي أن يرتفع مستوى علماء النباتات في مصر بفضل وجودك بينهم. ما ردك؟ وكيف يمكنني رفض فرصة عظيمة مثل هذه يا مولاي؟ إذن ستبدأ منذ هذه اللحظة في ممارسة مهام وظيفتك الجديدة. أمضى ابن البيطار كثيرا من الوقت في مصر يتجول ويدرس ويحلل ويجرب، يدون ملاحظاته ويضع مؤلفاته، واستمر في منصبه الذي منحه إياه الملك العادل، حتى بعدما تولى ابنه الصالح نجم الدين الحكم بعده. ولكن لم يكن كل هذا ليرضي طموح عالمنا الكبير. مولاي الملك الصالح نجم الدين، هذا رجاء خاص وأمنية أرجو أن تسمح لي بتحقيقها. ولماذا تريد أن تغادر مصر يا ابن البيطار؟ هل مللت من الإقامة معنا؟ على العكس يا مولاي، لقد أتاحت لي إقامتي بمصر التعرف على المزيد من علوم النباتات، ولم تبخل علي أنت ولا والدك من قبل بأي مساعدة. فلما تريد السفر إلى الشام إذن؟ تخصصي شديد الدقة يا مولاي، قد أعرف الكثير من المعلومات عن طريق القراءة والاطلاع، ولكن كي أتأكد من صحة ما لدي من معلومات لا بد أن أعاين النباتات في الطبيعة وأجري عليها تجارب مختلفة. وللأسف لا يوجد مكان واحد بالأرض تجتمع فيه كل النباتات، فيجب أن يسافر العالم إلى كل مكان يستطيع الوصول إليه ليعرف المزيد والمزيد. يمكنني أن آمر بإحضار ما تشاء من نباتات إلى هنا. لن تكون التجارب عندها دقة تعرفي عليها في موطنها الأصلي. إنها أمانة العلم يا مولاي، حتى أصل إلى نتائج موثوق منها. كما ترى يا ابن البيطار، سعدنا بفترة إقامتك معنا وأثريتنا وأفدتنا. شكرا جزيلا لك. وشكرا لك يا مولاي على رعايتك واهتمامك بالعلم والعلماء. وانطلق ابن البيطار ليكمل الجزء الثاني من رحلته، وتوجه إلى الشام ليكمل دراساته وأبحاثه حول النباتات وحول تأثير المستحضرات المستخرجة منها. أمضى ابن البيطار فترة في دمشق يدرس. نستعمل زيت القرفة مع الخل كدهان لعلاج القروح والبثور، ويدرس. والريحان من النباتات التي نستخدمها في تركيب العطور، وقد نضيفه إلى الطعام أو نستعمله لعلاج لدغات الحشرات، ولكن ينبغي ألا تستعمله النساء الحوامل أو الأطفال الصغار دون عامين. ثم قرر أن يترك دمشق ويكمل رحلته. وإلى أين ستنطلق الآن يا سيدي؟ إلى بلاد الأناضول، فهناك طبيعة غنية وتنوع نباتي عظيم ينبغي أن أعاينه وأجري عليه أبحاثي. يا لك من رجل محب للعلم، لم أرى في حياتي من يتحمل مثل هذه المشاق في سبيل العلم.
ذكرتني بحوار جرى بيني وبين أحد أصدقائي في طفولتي. أخبرته فيه أنني أجد متعتي في مراقبة النباتات كما يجد هو متعته في اللعب. أنا أحب العلم وأطمح في الاستزادة منه قدر استطاعتي. بالتوفيق يا سيدي. وبدأت رحلة أخرى لابن البيطار نحو آفاق جديدة من العلم. زار العالم ابن البيطار كثيرا من الأماكن منذ بداية شبابه، فمن الأندلس مسقط رأسه تنقل بين المغرب والجزائر وتونس، وأقام قليلا في مصر، ومنها انطلق إلى دمشق، ثم أكمل تلك الرحلة الطويلة بذهابه إلى اليونان وأرض الأناضول، يعاين النباتات في مواطنها الأصلية ويدرسها بتمعن ويجري عليها تجاربه وأبحاثه، وإلى جوار ذلك يضع المؤلفات الخاصة بعلم النبات. سيدي ابن البيطار، خيرا. ها هي عينات النباتات التي طلبت مني إحضارها. حسنا، ضعها هناك من فضلك. ما الأمر يا سيدي؟ أراك مشغولا بشيء ما، فهل لي أن أساعدك؟ منذ جئت إلى الأناضول وأنا مهتم بأبحاث العالم الكبير دياسقوريدوس، فرغم أنه عالم قديم إلا أنه من أهم من ظهروا في هذه المنطقة، بل ربما في العالم كله في مجال الطب والأدوية. نعم، إنه عالم شهير جدا، وقد ألف كتابا يضم 5 مقالات حول كل ما يعرفه من الأدوية. كان معلمي أبو العباس بن الرومية قد قرأ علي هذا الكتاب وشرحه لي، بل ألف كتابا أسماه شرح أدوية دياسقوريدوس وجالينوس والتنبيه على أوهام مترجميها، ولكنني أفكر في وضع كتاب آخر لترجمته وشرحه. مادام يوجد كتاب بالفعل، فلما ترهق نفسك في وضع كتاب آخر يشبهه؟ لن يشبهه، فسأتبع منهجا آخر في ترجمة الكتاب. سأذكر كل مصطلح بلغته اليونانية ثم أترجمه إلى العربية، ثم أشرحه بما أكرمني به الله من علم، لأقرب ما فيه من معلومات للمبتدئين في علم النباتات والأدوية وأساعدهم في فهمه. عفوا يا سيدي ابن البيطار، ولكن أنت مهتم بالتجارب والدراسات، فلما تضيع وقتك في التأليف والكتابة؟ يمكنك استغلال هذا الوقت لإجراء المزيد من الأبحاث وتطويرها. ألن يكون هذا أكثر فائدة؟ ما أفعله الآن مفيد أيضا، مفيد لأجيال كثيرة قادمة من طلاب العلم. دور العالم لا يقتصر فقط على اكتشاف الجديد، بل يجب أيضا أن يكون له دور في توصيل ما عرفه ممن سبقوه لمن سيجيئون بعده. مهمة صعبة يا سيدي، ولكنها تظل ممتعة بالنسبة إلي. عرف ابن البيطار حجم المسؤولية الواقعة عليه كعالم، وقام بها خير قيام. وبعد رحلة طويلة بين بلدان العالم، عاد ابن البيطار إلى دمشق التي قرر أن يقيم بها ما تبقى له من حياته. هل استفدت من رحلاتك على النحو الذي كنت تتمناه يا سيدي؟ الحمد لله يا أحمد. أتعلم، كنت كل يوم أتعلم أمرا جديدا وأكتشف أمورا لم أكن أتوقع أبدا أنني يمكن أن أتوصل إليها. وعندي لك مفاجأة يا أحمد. خيرا يا سيدي. تعرف أنه لا غنى للطبيب عن عالم النباتات، فالثاني يركب المستحضرات والأدوية التي يصفها الأول لمرضاه. هذا صحيح، وهذا ما دفعني لتأليف هذا الكتاب. ما هذا؟ المغني في الأدوية المفردة؟ نعم، هو كتاب قسمته إلى 20 فصلا، وجمعت فيه ما عرفته من الأدوية التي لا غنى للطبيب عنها، كما قمت بترتيب الأدوية التي تعالج كل عضو من أعضاء الجسد ترتيبا مبسطا، ووضحت كل هذا بطريقة مختصرة. أعتقد أنه سيكون كتابا مفيدا للأطباء ولطلاب الطب. تعتقد؟ هذا من أهم الكتب التي ظهرت. شكرا لك أيها العالم الكبير، كم أنت مخلص للعلم وحريص على مصلحة طلاب العلم. وبعد عودته إلى دمشق، ظل ابن البيطار
مستمرا في تجاربه وأبحاثه بنفس الحماس الذي بدأ به شابا. أما زلت في معملك يا سيدي؟ نعم يا أحمد. هل تريد شيئا؟ أريدك أن ترتاح قليلا. أنا أرتاح بالعمل، كما أنه يجب أن أنهي هذه التجارب سريعا، فما زالت أمامي مجموعة أخرى من التجارب يجب أن أنهيها. إن سمحت لي يا سيدي، فعندي نصيحة أريد أن أنصحك بها، وأعتذر إن كنت أتجاوز حدودي. تتجاوز حدودك؟ على العكس، يجب عليك أن تنصحني وتنبهني متى ما رأيت هذا ضروريا. هات ما عندك. أليس من الأفضل أن تتفرغ الآن للتدريس؟ لقد وضعت مؤلفات ورسائل كثيرة في علم النباتات، وقرأت الكثير والكثير من المراجع وكتب السابقين، وأجريت مئات التجارب، فما الفائدة من أن تقوم بتجربة قام بها من قبلك ودونوا نتائجها؟ لا تنسى أنني أقوم بتجارب جديدة، فما لدينا من المعرفة والإمكانات الآن يفوق ما كان متوفرا لمن سبقونا، ولكنني لا أنكر أنني أقوم بتجارب قام بها آخرون قبلي، وإنما أفعل هذا لأتأكد من صحة التجربة ودقة نتيجتها. أنا مسؤول أمام تلامذتي عما أقوله لهم، وبالتالي لا بد أن أتأكد من صحته، ولن أتأكد إلا عن طريق التجربة. وماذا عن المؤلفات التي تكتبها، رغم أن هناك من السابقين من ألفوا كتبا مهمة اعتمدت أنت نفسك عليها؟ إن أعمال القدماء غير كافية وغامضة من أجل تقديمها للطلاب، لذلك يجب أن تصحح وتكمل حتى يستفيدوا منها أكثر ما يمكن. ولنأخذ هذا الكتاب مثالا. هذا كتاب القانون في الطب لابن سينا، إنه من أهم كتب الطب، إنه مهم للأطباء، ولكن عالم النبات يريد كتابا آخر أكثر تفصيلا وتخصصا. اهتم ابن سينا في هذا الكتاب بدراسة النبات، وتناوله تناولا عاما من حيث أوصافه الدقيقة التي تميزه عن غيره، وذكر أماكن وجوده. أما أنا فأركز على الخصائص الطبية لكل نبات وفوائده في العلاج ومداواة الأمراض، وأقوم بتفصيل المزايا الطبية لكل نبات على حدة. العلم يا أحمد طريق طويل، لا بد لكل من يمر فيه من العلماء أن يترك علامة تنير لمن يأتي بعده الطريق، تماما كما اهتدى هذا العالم بعلامات تركها من سبقوه. فهمت يا سيدي، فهمت. وقد توصل ابن البيطار إلى صناعة أدوية لم يسبقه أحد إليها في عصره. هذا النبات يسمى الهندباء، وقد توصلت لاستخدامات طبية ودوائية متعددة له، ولكن أهم ما اكتشفته أنه قد يساعد في الشفاء من الأورام الخبيثة التي تصيب الجسم. هذا عظيم. حسنا، انتظر أنت. سيدي، أنا المرأة التي... أذكرك يا سيدتي، كنت تريدين دواء لابنك لأنه يعاني من ارتفاع في الحرارة. نعم، وقد بدأ يسعل أيضا. ذهبت إلى كل الأطباء كما طلبت مني، ولم تنفع أدويتهم في شفائه. الأدوية تساعد في الشفاء يا سيدتي، ولكن الله وحده هو الشافي. نحن نحاول أن نساعد الجسم على الشفاء فقط. تفضلي. ما هذا؟ سبانخ؟ نعم، إن لها تأثيرا خافضا للحرارة، كما أنها تعالج التهابات الصدر. إن لم تتحسن حالته حتى الغد فاذهبي به إلى البيمارستان النوري، وستجدين هناك كل الرعاية بإذن الله. شكرا يا سيدي. ولما لم تصف لها دواء يا سيدي؟ التشخيص مهمة الطبيب، ولا أريد أن يعتمد الناس على الذهاب إلى أي شخص يتعامل مع الأعشاب طالبين منه دواء، وإلا لتعرض بعضهم للخطر. إنها أمانة، صحة الإنسان وحياته أمانة، ولا يجب أن نستهين بها. وكما شهد المعاصرون لابن البيطار
بعلمه وأهميته. ظل اسمه خالدا في تاريخ العلم حتى بعد مرور قرون على وفاته. فقد قال عنه المستشرقون إن ابن البيطار من أعظم عباقرة العرب في علم النبات، فقد حوى كتابه الجامع كل علوم عصره، وكان تحفة رائعة تنم عن عقل علمي حي، إذ لم يكتفي بتمحيص ودرس وتدقيق 150 مرجعا من كتب من سبقوه والذين اعتمد عليهم في بحوثه، بل انطلق يجوب العالم بحثا عن النباتات الطبية فيراها بنفسه ويتيقن منها ويجري تجاربه عليها، إلى أن وصل به الأمر ليبتكر 300 دواء جديد مع ذكر أسمائها وطرق استعمالها وما قد ينوب عنها. كل هذا عبارة عن شواهد تعرفنا تماما كيف كان يعمل رأس هذا الرجل العبقري.